ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنتكلم النهارده عن تاني حاجه في امراض اسنان الاطفال، وهي العضه اللي فيها مشاكل او سوء العضه، او ايه اللي المفروض يكون عليه شكل الاسنان الطبيعي اللي ما نحسش فيه باي تشوهات او اي مشاكل. احنا هنيجي في اهم مرحله، في مرحله الطفوله من سن ال6 سنين لحد 12 سنه. المرحله دي بيحصل فيها بعض التشوهات في طريقه قفله الاسنان او عضه الاسنان على بعض بالطريقه دي. ده كده دي احد مشاكل الاسنان، اللي هي ايه بقى؟ انه الفك اللي فوق ما يكونش قافل صح مع الفك اللي تحت، او عندنا 3 حالات: يا اما الفك اللي فوق ده زي ما هو باين عندنا كده يكون قافل معاه على الحدود وتكون العضه مفتوحه بالشكل ده، وده يعني بيعمل مشاكل فيما بعد، مشاكل للاسنان ومشاكل لشكل الوش كمان، لانه الانسجه بتاعت الاسنان هي انسجه داعمه للوجه وعضلات الوجه. فعايزين نقول انه احنا عندنا 3 مراحل من او 3 مشاكل من تشوهات عضة الاسنان. العضة الطبيعية اللي بيكون الاسنان العلوية موجودة امام الاسنان السفلية يعني، وبنسبة يعني بتبقى بحوالي 1 ملي ل3 ملي، ده طبيعي. لكن لو الاسنان اللي فوق مش قافلة مع الاسنان اللي تحت بالستاندر او بالمعايير المظبوطه، ده بيعمل 3 مشاكل: يا اما الاسنان اللي فوق تكون قافله ورا الاسنان اللي تحت، يا اما الاسنان اللي تحت تكون هي اللي قبل الاسنان اللي فوق، وده برضو مشكله كبيره جدا وبنحتاج فيها تدخلات كبيره وتكلفه عاليه. فاحنا ازاي ما نوصلش للمرحله دي؟ ازاي ما نوصلش للمرحله دي؟ لو حافظنا على اسنان الاطفال وهم في مرحله التسنين ومرحله الميكس دنتيشن اللي هي مرحله التسنين المختلط، هنوصل ان الاسنان هتظهر في بقهم في ميعادها، وبالتالي هتظهر في مكانها المظبوط. فاتمنى ليكم ان شاء الله ان احنا ننتبه لاسنان الاطفال. الموضوع بيأثر بعد كده على 3 حاجات: على التغذيه بتاعه الطفل، على شكل وشه، على بعض المشاكل النفسيه اللي بيفضل يعاني منها في سن المراهقه ويقول انا مش عاجبني شكل اسناني، انا عندي مشاكل اسناني، تاثر على ثقه الشاب او المراهق بنفسه. فاحنا عايزين نهتم في سن الطفوله ان احنا نشوف لو العضه بتاعه الطفل مش مظبوطه، ده في الغالب بيكون بسبب تسوس الاسنان اللي بيحصل بدري او بسبب مشاكل اخرى في العظم. فاحنا الاول هنعمل الدور اللي علينا ان هو نحاول نقلل التسوس، نحاول ما نديش الاطفال سكريات بالليل، نحاول نعلمهم ازاي يغسلوا اسنانهم لمده دقيقتين مرتين في اليوم، نحاول نديهم المعجون يكون فيه فلوريد. وفي حل ثالث ان احنا نروح عند دكتور الاسنان، وفي حاجه اسمها الفارنش او الفلوريد سيلانت. ده كده ماده بتتحط زي الجل كده او زي ماده التلميع، بتحط على السطح الماضغ للسنان وبتحميه شويه من التسوس.